بأن الأمور غير طبيعية لهذه اللجنة التي أتت لمعاينة المنشآت الجزائرية. Allemand. ايه. وليت ما نامنش parce que كولاسة. ماشي كولاسه، امور اخرى. أمور أخرى. الموضوع يتعلق بلجنة معاينة الكاف. صراحة، هل أصبحت الأمور مفضوحة بتصرفات لجنة الكاف في الجزائر خلال معاينة المنشآت الخاصة بملف تنظيم كأس إفريقيا 2025؟ شيء غريب وغريب جدا ما شاهدناه لهذه اللجنة التي عاينت ملعب نيلسون مانديلا، ملعب وهران، ملعب عنابة، وأيضا حتى ملعب تشاكير. صور مفضوحة يعني لهذه اللجنة التي تبحث عن كأنها تبحث عن أمور بسيطة، وشيء غريب جدا تصرفات هذه اللجنة. أعتقد بأن الجزائر نظمت منذ أيام فقط الشان، وبشهادة الجميع التنظيم كان رائعا. لماذا كل هذا البحث عن الأسباب؟ ربما شاهدوا هذه الصورة، ماذا يبحث هذا الألماني الذي حضر؟ كأنه يبحث عن ربما فأر تجارب، فئران تجارب، بالك فئران راهم مخبيين في السيد، يعني ويشوف بواحد الطريقة كأنه لأول مرة يشاهد كراسي بهذا النوع. شاهدوا هنا كيفاش كأنه أصبح بناء، هذا وقيل maçon، احنا ما على بالناش. عاودوا ريانا برك كيفاش الطريقة اللي يشوف فيها يعني اعتقد بأن الامور غير طبيعية لهذه اللجنة التي اتت لمعاينه المنشات الجزائريه، والصور التي نشاهدها غنية او عن كل تعليق. سمير، est-ce que مع باقي البلدان الاخرى في زامبيا ولا شفنا ما حدث في ملاعب الكاميرون لما لعبت الجزائر ومنتخبات اخرى لعبت نهائيات كاس افريقيا في الكاميرون، شفنا ما حدث هناك، شفنا les alentours تاع les stades، شفنا les centres de presse تاعهم، شفنا الملاعب، شفنا الارضيات. سيده ويبحث هكذا كانه يحوس على la petite bête، يمس هكذا، يروح يشوف، يطل تحت منصة الصحفيين، يشوف واش كاين من تحت، يشوف ال ciment لا مليح لا ملبسه مليح. يعني ما فهمتش والله، بالك ربما عندك تفسير. شوف رضوان، ممكن هذه التصرفات تبدو غريبة، ولكن انت تعرف باللي الكاف بعثت un bureau d'études allemand. Oui. انا هاد التصرفات انا ما تجينينيش personnellement، ما تجينينيش. علاش اصلا المانيا؟ من المانيا علاش؟ C'est un bureau d'études international, il pouvait pas être espagnol. ولكن l'essentiel c'est pas comme avant, c'est des commissions تاع la CAF تجي هي اللي دي. انا ce qui me gênerait par contre c'est que هاد التصرفات ما يديروهمش Voilà. في البلدان الاخرى التي اختيرت للترشح لنهائيات كأس إفريقيا. 2005. Donc نتابعوا الموضوع، ولكن لازم نعرف باللي c'est un bureau d'études allemand اللي عنده une expérience، une expertise في هذا الموضوع. هذا c'est un cabinet international، Roland Berger، معروف دوليا هذا. ما قلناش مش لا لا، راني جايك. هذا تتعامل معاه الكاف، هي l'a chargé، il y avait trois Allemands et un Africain معاهم. Bon, le problème qui se pose aujourd'hui، ونطرحوا اليوم السؤال، رضوان اسمعني مليح واش راح نقول لك. تفضل. هاد اللجنة ça fait 2 jours كانت عند جيراننا. هذا واش حبيت نقول. اصبر راني جايك. اتحدى جزائري يجيب لي صوره تسربت من هذه اللجنه. لماذا اليوم احنا في الجزائر نسرب الصور؟ لان هذه en principe c'est du domaine de la confidentialité. لا، هما c'est وزارة الشباب والرياضة اللي عيطت la presse باش تحضر. Il n'a pas le droit. اسمح لي، je suis désolé, je le dis aujourd'hui devant tout le monde. Il n'a pas le droit de divulguer هاد les photos هادو. C'est de la confidentialité. هاد اللجنة جات t'observer. اليوم جيراننا راهم حكموا هاد les صور وراهم يروجوا فيهم باللي الجزائر هاي اللي كيفاش عاملاها. لماذا الجزائريين يخدموا ضد بلادهم؟ لماذا؟ لأن جيراننا ما كاين ولا صورة تسربت. جازوا عندهم ولا صوره تسربت. حنا عيطوا parce que غدوه يزيدوا يمشيو. رشيد، حنا وزارة الشباب والرياضة هي اللي عيطت. Mais n'a pas le droit وزير الشباب والرياضه، مانيش نهضر عليكم رضوان. لا لا، la presse كاع وزير الشباب والرياضة. انا ما فهمتش انا هاد الناس est-ce que داروا partout كي يروحوا دوك لزامبيا. انت ما شفتهمش، هاو. ما كاين وين، لا كاين وين مازال ما راحوش. Oui. كاين وين مازال ما راحوش. Mais يقدروا يديروا صور ايضا. Mais هادوما انا اعتقد بانه هذه. امر دبر بليل، c'est pas normal تروح انت تبدا تحوس لي تحت الكرسي، واش كاين تحت الكرسي؟ ربما هادو c'est des spécialistes qui ont l'habitude d'inspecter. d'inspecter. يرحم والديك، يرحم والديك. كيمس هذاك الحيط. ماشي الحيط، ماشي الحيط. عاود وريني الصور الاخيرة هذه. دوك انت رحت لهذا الكرسي، هذا الكرسي، زيد وريني صوره اخرى. انت تشوف باللي هذه كاع salle conférence، كاع كراسة حموره، هو راح يطلع على هذاك الكرسي واش فيه من تحت، ومن بعد دخلوا المراحيض ويخيروا وحده بوحده، كاين صور ما وريناهمش، وحده بوحده يدخل ي vérifier المرحاض est-ce que العين تمشي. رانا بعاد على 2025، كاس افريقيا هذه في 2025، ما تبداش تحوس لي على معليه معليه رضوان، انا quand je suis sûr de moi، je n'ai rien à lui cacher. انا نوري له كلش، لان هذه الملاعب بنيه على امور، على اسس دوليه، des normes internationales. ما عندي ما نخبي عليها، انايا نوري له كلش. لكن انا le mal، وعلاه نسرب تصاور؟ باش le concurrent تاعنا direct يولي يستعمل هذه الصور. هذا هو السؤال المطروح. انا والله درك هاتيك لحقت لواحد الوقت وليت ما نامن بوالو. même تقول لي un bureau d'études d'experts allemands، وليت ما نامنش parce que كولاسه. ماشي كولاسه، امور اخرى. امور اخرى. كي تشوف الملعب ديالنا تنجم تلعب فيه même Coupe d'Europe، Coupe du monde، كلش ملاعب. انت كي تشوف الملعب تاع la Guinée équatoriale وتشوف تاع الكاميرون اللي لعبت فيه، هذاك النص ماشي terrain كاع. النص صح. Normalement كي يشوفوا هكذاك ما يعطيو لهمش كاع Coupe d'Afrique. C'est vrai. Donc هنا انا واش نفهم، خاطيني ال politique هذه. انا نفهم هذا الشيء اللي يجي ويحوس لك تحت الكرسي، هذوك الفوتايات هذوك واقيلا في دارو، واقيلا ما عندوش. ايه الله صح. Ça a un rapport avec 2025، باش ما يسيو يخدموا ضدنا. موتسيبي جا هنا، رجعنا حنا كل شيء راح برك، غاب منايا ولا قريب ضدنا سوا سوا. Donc انا شوف لك في كرسي، شوف لك. تحوس على الفيران. في les stades d'Europe وكاين شي كراسة مكسرين. صح. Donc ما يجيش، انا ليا واش نفهم. ويشوف ال ciment. ويشوف ولا في béton ولا كاوكاو. هذا هنايا باش يوري لك انا واش راني خايف هنايا كاع، ça a un rapport avec 2025. Non، c'est un rapport avec 2025، c'est pour 2025. فهمتك، ça a un rapport avec la candidature de l'Algérie. Bien sûr، واش راني نقول لك.